хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. باسالايف بيحاول يخنق ماريسا ويقتلها. هاي المحاولة بتذكر كوليشوف بالجريمة اللي ارتكبها خادمه لما قتله مرته. السلطان بيخبر آيغول وأبوها إنه بده يعمل لها عرس كبير هي وآلتان. فيودور بطل يحس بنفس المشاعر اللي كان يحسها تجاه أولغا، محتار وضايع وما عم يعرف شو بده. السلطان بيبعت دعوة لمصطفى على عرس آلتان، وبيفهم مصطفى إنه السلطان بيعرف كل شي بخصوص الابن الغير شرعي. وقف هون. هذا هو البيت. صبية تركية حامل ومو من زمان اجت وبيفكروها روسية. الشغلة واضحة. لهون أنا بدبر حالي، صار فيك تمشي. يسلموا، وهي مصرياتك. مساك. وهلأ ماريسا رح تلتقي بآلتان عند البوابة الجنوبية، استعجل. تمام، مشكور. ساروكا. ماريسا، شو هالمفاجأة؟ شو جابك على هالبلد؟ باعوك مثل العبيد؟ يسترجوا هن يجربوا بس. لا أنا جاي لهون بشغل. شغل لك كان؟ قطعتي كل هالمسافة لتشتغلي، برافو عليكي. احكي لي أنت كيفك؟ شو بدي أحكي لك لأحكي لك؟ ما أجيت لحالي، أجيت مع وحدة بنت تركية طلبت إني رافقها، زويا إذا بتعرفيها. زويا؟ إيه. أنت قصدك زليخة؟ ما خدني لعندها. لا بلاها، لأنه هي ما بتحب الغربة، ما بتسمح لي جيب حدا على البيت. أنا مالي غريبة، خدني وشوف. أنت مالك مصدقني يعني؟ أنا من فترة خبيت عنها، روق وخلينا نروح، حتكون مبسوطة بشوفتي. زليخة، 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 ما في حدا، اطلعي. زليخة، هي أنا ماريسا. مخبر حدا إنه هون؟ لا أنا ما خبرت حدا. حاول تتذكر. امبارح شفت واحد من روسيا وشربنا، يعني يمكن سكرت وحكيت له، ما بعرف. معناتها خطفوها. مين طلب منك تحكي وأنا منين كنت بدي أعرف إنه ممكن يخطفوها؟ بعدين مين له مصلحة؟ في أندال لهم مصلحة وبيتمنوا للموت. ما أخباني، هي كانت على طول خايفة، بس أنا ما كنت صدقها. ساروكا ساروكا. طيب أنت احكمي. جننتني المخلوقة، كانت على طول عم تقول في عندها إشارات إنه ابنها رح يحكم الدنيا، لهيك أنا فكرت إنه خلص جنت وتصرفت هيك، وفكرت إنه لازم ساعدها،
واستوعبها وأحميها. لهيك حكيت لأول واحد التقيت فيه. معناها هو مو بالصدفة طلع بطريقي وقعد يسايرني. يكون حدا داسه عليك لحتى يعرف منك كل شيء. أكيد دافعين له، واصفين له مين هي وين متخبية وكيف يلاقيها. يا حبيبي أنا شو ساويت؟ ما عرفت كيف أحميها. معقول؟ طلعت عن جد هي حدا مهم كتير. ما أنا شفته. إيه شفت معاها خاتم كتير غالي، فكرت سرقته سرقة. قولي لي شو العمل هلأ؟ لازم نحكي مع أبلة ميد. شو قلتي؟ عم بيخطر لي دور على ألتان ينقذها. مين هذا كمان؟ طيب أنا رح روح وبعدين بشوف شو رح نعمل. استنيني شوي. ما بقدر. ماريسا استنيني. ألتان، ألتان. أنت منيحة؟ اهدي شوي. هذا هو، هذا اللي سألني عنه، عن زويا، عن زليخة. أخذني على القهوة وقتها وضيفني وشربنا سوا. قال ابن بلدي. قال معناتها هذا اللي خبر عنا، والرسالة مجرد مصيدة، وألتان ما بعت وراي. امشي. خلينا نروح من هون. يلا. غلطان أنا قدامك يا بيك، غلطان. الشيطان وسوس لي بعقلي. ممكن تهدى شوي وتحكي لي انت شو صاير معك؟ أنا امبارح قوصت على أخوك بالغلط. كنت بدي أقوص على الزعيم، أم أخوك صرخ ومو عن قصدي. قوصت دغري، خفت، ما بعرف، ما طولت بالي. فيك تعاقبني. أنا بروحي مستعد كفر عن ذنبي. وقف عاقبني. وقف على حيلك. أنا أكيد ما رح أعاقبك. شكرا يا بيك، الله يطول بعمرك ويزيدك. أنا ما بحب حكي النسوان يا محمد. هاد معناته رح أتكفر عن ذنبك بالمصاري، وبدي مصاري أكتر بكتير من الأول. أنا هلأ ناوي أعيش مثل السلطان. مو استنى لحتى يفضولي كرسي العرش. معك حق يا بيك، ما بدنا نستنى. اترك الموضوع إلي ولنيل، ما رح نرحم حالنا. من الصبح لليل رح نشتغل لحتى حضرتك تعيش مثل الملوك، وثاق فيني. خلص ضل بس هون. انت خليك متسطح وحاول تنام. شكرا كتير أكسانا. الجرح لازم نربطه. خلص مشي الحال. قولي لي انت مطولة؟ ليش هيك عم تحكي معاه أمي؟ مبسوط لأنه عم تداويني. استني، لوين رايحة؟ خليكي لو سمحتي. اسمعيني، بما انه هيك صار عيشي هون، ذنبك على جنبك، ضلي بهالبيت، بس بشرط واحد، زوجك ما يجي لهون بنوب. لو سمحتي يا أكسانا. رح جيب الزهورات. ايه، شو هالحب اللي بيعذبه للواحد؟ شو كان جابرك؟ أيوة تفضل. عمر،
شايفتك قررت تزورني. لا، أنا جاي لعندك بأمر من السلطان. بفهم انك انت قلت للسلطان انك اشتقت لي، ولا هو لحاله حذر؟ يقول ما عندي وقت للمزح. أنا جاي لهون لحتى خبرك شغلي. طيب هات لشوف، خبرني. بأمر رسمي من حضرة السلطان، أنت يقول رسميا صرتي هلأ عروسة آلتان. شو؟ اعملني عروسة هالعبد الهربان؟ عمر، بس أنا ما بدي أتزوجه. وأنا كمان ما بدي هذا الشيء. ما بدي نعطي هيك وردة رقيقة مثلك لهيك واحد مبهدل مثله. بس مين نحن لحتى يكون إلنا كلمة؟ للأسف ما فينا نعترض على قراراتهم. بس أنا ماني خادمة، ليش ليقرروا هالشي عني؟ يقول هي ببساطة أوامر السلطان، وما بيحق لنا نعترض على شيء. تقبلي هيك أحسن. يوم الخطبة الرسمية حددوه امبارح، وبعدين بيضل الفحص الطبي. أي فحص طبي؟ هاي شغلة عادية. دكتورة الحرم لك لازم تتأكد من عذريتك أو هيك شي. سامحيني إني مضطر لك هذا الحكي، بس أنا مجرد مرسال عم نفذ طلب السلطان. يقول بدي تحطي براسك إنه بالقصر في عندك دائما صديق صدوق وفي رح يساعدك إمتى ما احتجتي. شكراً إلك. حابة ضل حالي. اسمع بابا، أنا ما بمشي مثل ما بدهم. ليش شو اللي صار؟ إجا عمر وقال إنه السلطان قرر إني كون عروسته لآلتان. شو هالحكي شو؟ اهدي شوي يا بنتي، اهدي شوي. كيف بدي أهدى؟ أنا ما بدي أتزوج، بدي سافر لعند جوليخان على روسيا. بترجاك تحلى. بكفي يقول. أنا مليت من حكيك. فهمي بقى. شو؟ مرة بهالحياة كلها ابتسم لنا الحظ، والحمد لله إنه بفضل هالزواج اللي رح يصير رح نقدر نوصل لمستوى راقي بالقصر. وإنتي بدك تدمري كل شيء. أنا أبداً ما كان بدي دمر شيء، كان بدي بس. بكفي اسكتي يقول، وإلا بطلب من السلطان يحطك بالحرم لك تحت الحراسة من هلأ ليجي يوم هذا العرس. مليت من جنونك ومليت من عنادك. بتضلي معترضة عشو ولا شو؟ أنا بس كرمالك عم بعمل هالشي، وبدل ما تتشكريني ما في غير حركات بنات ودموع. يعني رضا السلطان بالنسبة إلك أهم مني ما؟ أنا كنت مفكرة أنك بتحبني. بنتي عم بعمل كل هالشي كرمالنا. تفضل. يا بيك، في مرة عند البوابة عم تطلب ندخلها لعند السلطان أو الصدر الأعظم. الخدم خايفين يزعجوا مولانا السلطان، وعمر باشا ما موجود بالقصر. مشان هيك سمحت لنفسي إجي لعندك. مين هالمرة؟ ما بعرف، مغطي وشها. ايه خلاص إلا تروح، في كتير محتاجين عم يحوموا حوالين القصر. حاولت إلا بس هي نادت لي باسمي وقالت لي عن اسم حضرتك كمان، بس هي ما بتعرف إنه حضرتك ما عدت الصدر الأعظم. طيب ما مشكلة، خليها تفوت. احكي لشوف مين انت.
أنت فيك تروح. زليخة، أنت شلونك؟ أنت عايشة؟ أنت حامل؟ ايه مزبوط، وحامل بوريث السلطان. انت كيف تجرأ تجي لهون؟ مشتاق لك لهيك اجيت لحتى اشوفك. روح هلأ جيب لي شوربة وتكون طيبة. شو؟ شوربة؟ شو انك وقح؟ انت كنت رح تموت لي بنتي يا قاتل يا مجرم، انت واحد ندل واطي. ومين يلي اقنعني ساوي هيك ها؟ مو انت وحرمك المصون طلبتوا مني؟ وهلأ هذا السيد المحترم صار صهرك، وطبعا اكيد ما بيعرف شي عن القصة. روح ناديله، بدي احكي معه وخليه يعرفك. ما في داعي. انت شو بدك مصاريك؟ هلأ في موضوع تاني بدي احكي معه، وبقدر مثلا اقول له كيف طلبت مني اني خلص عليه، ومنه كمان بالمرة بفتح له عيونه. شو رأيك؟ لا. إيه لكن روح جيب احسن شي عندك بالفندق، وبدي مشروب، انا بدي اكل هون فورا. ونادي لي صهرك لعندي. قال بدك اياني؟ اقعد لانه في موضوع بدي اقوله. تفضل عم اسمعك. في شخص كتير مهم عنده الحق يقعد على عرش السلطان التركي. في عنده أعداء كتير، وهذا الشيء مفهوم. أعداء قوايا. وشو يعني؟ إنه هذا الشخص بده أصدقاء حواليه، رح يكرمهم لما يوصل للي بده إياه، وخصوصي إذا كانوا مثل ما بده. ايه بس قبل أي شيء لازم هذا الشخص يثبت حقه بالأول، مزبوط؟ 1,000,000%. بس رح يقدر يثبت حقه إذا وجد حدا يساعده بتظبيط أموره. الحكي يلي عم تحكيه كلياته غموض. مين هذا الشخص؟ كل شي بقدر أقوله إنه السفير التركي مصطفى بروسيا طلع عنده ابن، وهذا الولد بيكون قريب السلطان. ايوه، سمعنا هالإشاعات من قبل كتير. ومين قال إشاعات؟ لأنه وراهم ما في شي، عشوي كنت بصدق. كول وانبسط. غريب، مو هو نفسه الشخص يلي هداك اليوم ضربني؟ ليديا، انت تعبانه؟ خير شو في؟ نيل وصلني على غرفتي لو سمحت. إيه. بجيب لك شاي سخن؟ لا. منيح هيك ست ليديا؟ ايه شكرا كتير. العفو. بدي منك تروح هلأ على قسم الشرطة وتقله لجلاديش يجي لعندي لهون شوي. أنا بدي خبره بشغلة مهمة. قل لك شغلة، ما في داعي تخبري الشرطة. وليش ما خبرهم؟ رح تندمي. المذنب رح يمسكوه وما رح يعاقبوه، صدقيني، بس بيوعدوا على الفاضي. كيف ما حدا بيعاقبه؟ هيك المجرم بينسجن، بعدين بيدفع وبيطلع. نيل، بكل الأحوال المجرم يلي قتل أمي نحن لازم نلاقيه. ما بيصير هيك. مزبوط، رح نعاقبه بدونهم. هاي الأمور للعيلة، هنن ما خصن. ايه صح كلامك. طيب ممكن تنادي لي بيترو؟
رح ناديله. تفضل، هاي المصاري. بدك تخلي عيونك مفتوحة. بنت صاحب الأوتيل طول النهار عند الشباك وممكن تكشفنا إذا بتحكي كلمة. مشان هيك لازم تشرح له خطورة الوضع هاد. ليك اسمعني شو بدي أقول. إذا شعرها من راسها ممكن تنأذى. أنا شو قلت؟ شايفك فجأة قويت وعم تهددني. شوف لقلك، إذا بتوقف ضدي رح أخليك تندم. تفضل. ايه، وين بيترو؟ ما لقيت وما بعرف وين راح. شو بدي اقلك؟ قلي، هلا انت تعرف مين قتل امي، بس ما بدك تحكي لانه القاتل بيترو؟ مزبوط كلامي؟ لا، شو؟ انت غلطانة. شو بتقصدي يا ليديا؟ بيترو أفريانوفيتش؟ لا. متأكد؟ ايه طبعا. كان هم ونزاح عن قلبي يمرق لعندي بس يجي. قل له اني عايزته، بدي بشرح له بعدين، ما تنسى. رح قل له، اكيد رح قل له. انت ارتاحي. شوف، البضاعة رح توصل بين يوم والتاني. اللون اللي جايبينه منيح والكتان نوعه ممتاز. بعتقد الزبون بتركيا رح يكون مبسوط. وبخصوص الشغل الباقي كله، حضرتك فهمان عن شو عم احكي. الأرباح تجاوزت كل شي توقعناه. بكفي، خلينا نشرب. لا لازم روح. طيب روح. بالنسبة لإلي رح أشرب، بس رح أشرب شوي، بس من شان ما يزعل والدي. مع العلم إنه بعد كل اللي عمله طنشوه. بقدر ببساطة أطنش كل ملاحظاته. ليش شو فيه؟ إذا مو سر طبعا. يا سر هذا دخيلك. طلع هالمصون بابا عنده ولد تاني، وهلأ كل شيء كان ممكن يكون لإلي قانونياً رح يصير لإله. وهذا مو بس كلامه، حتى العرش التركي صار لإله. هيك لكان. معناتها هي مو إشاعات، حقيقة. يعني أنت سمعان شي؟ يعني بصراحة ما صدقت. غلطان إنك ما صدقت، لأنه هي الحقيقة. ماريسا اختفت، وكل التنجيم اللي قالوا لي إياه راح معه. ماريسا ما اختفت، هي بتركيا موجودة مع التاجر كوليشوف. عم تكذب مو؟ لا، هي الحقيقة. هي سافرت معه على أساس زوجته، بس أنا متأكد إنه هاد زواج على الورق بس. شو هالحكي؟ يمكن هذا هو قدري. ومن شان هيك أنا لازم أعمل شي، ما هيك؟ إيه طبعاً. امشي معي. ناطرك فوت. منيح انك اجيت، انا كنت ناطرك، كنت ناوي اروح لعندك. تعرف ابني شو؟ قعدت فكرت
قررت انه لازم نسافر برات البلد، بس ما لازم نسافر على تركيا. لشو؟ الموضوع باشكورت هلأ رضيان عليه السلطان، ونحن مغضوب علينا. بالنسبة إلنا هذا خطر ببساطة. أبي يا ريت تسمعني. السلطان بعت لنا دعوة رسمية، وإذا رح نتجاهله أنت بتعرف قديش العواقب وخيمة. أنا موافق معك إنه نحن ما بصير نتجاهل دعوة السلطان، بس بكل حال عم فكر إنه الأحسن إلنا نستنى شوي، ممكن يتغير شي بالقصر، ما حدا بيعرف شو بصير. أنت اعمل اللي بدك إياه، وأنا قراري ما رح أغيره أبداً. ومن وين عندك كل هالثقة هاي؟ إيه شو أنا بطلت ابن أخوه للسلطان؟ شو تركيا مو وطني؟ يعني أنا ما غلطت بشي بحق السلطان. بلا غلطت. شو مفكر أنت؟ إنه الحكي عن تصرفاتك المولدنة ما وصلوا شي منه للسلطان؟ قولي خان، بالوطن يمكن يكون السجن عم يستناك. مبين عليك قاتل حالك لحتى ما روح لهنيك، ليكون هذا له علاقة بقديش انت مهتم بمصير ابنك الجديد وبمستقبله كوريث. أنا عم مهتم فيك أنت، لأنه ما بدي شوفك بالسجن. منيح هلأ؟ منيح هلأ، بس بعدين رح نشوف. تفضل فوت. رشيد باشا، حضرتك اجيت بوقت ما مناسب. سامحيني يا خانم. قول شوفي. هو الشغلة ما بتتحمل انتظار. ايه شوفي. انت اكيد عمية. حبيبة قلبي زليخة، قديشني مبسوطة بشوفتك. ما تفكري بشي، رشيد باشا خبرني شو صار. زوجك فعلا واحد حقيقي. ايه مزبوط. عدي ارتاحي، مو على الفاضي السلطان سليم ما بيطيق مصطفى وكل عيلته. اللي مريتي فيه صار كله بالماضي، وهلأ بالعالم كله ما في شي بيهددكن انت وطفلك. حتودوني لعند السلطان شوفه؟ طبعا حبيبتي، بس نحن لازم نختار وقت مناسب لهالشي. السلطان هلأ مشغول كتير. ايه، وليش هيك انت مستعجلة لتقابلي السلطان؟ انت خايفة من شي؟ أنا شفت بروسيا شخص بيشتغل بالقصر، طول الوقت عم يلاحقني، وهو حدا كتير خطير. مين هو؟ اللي كان يخدم عند مصطفى، الانكشاري ألتان. لازم تطلبوا من السلطان يمسكه ويحطه بالسجن فوراً. هو تعرفي شو يا زليخة؟ من وقت ما انت سافرتي على روسيا عندنا كتير شغلات تغيرت هون. جلالة السلطان عين وريث، ما حدا كان بيتوقع انك بعدك عايشة لحد هلأ، وكمان عم تستني مولودك الجديد. ومين هذا الوريث؟ عين اسكندر؟ لا، آلتان الابن الثاني لمصطفى بيك. كيف؟ وين راح الشخص اللي كان هون؟ راح من شوي. ما بتعرف وين ممكن لاقيه؟ لا ما بعرف. شو هاد؟ ايه الست ليديا بدها اياك. علقون. ايه فورا.
ليديا؟ أهلين، وينك أنت؟ اشتقت لك، وين كنت؟ سألت عنك قالوا إنك طلعت لبرا. ايه، كان عندي شغل. ايه، الشغل برا يعني عم ينسيك مرتك؟ ليديا شو عم تحكي انت؟ بس كان في عندي كتير شغل ضروري. حبيبي، أنا وقت اطلع من الشباك مكان المستودع بشوف رجال عم يشيلوا أكياس وغراض لإلنا وبيحطوا صناديق طول الوقت. فهمني شو عم يحطوا؟ ايه وشو؟ أنا بس مستغربة من القصة، إنه معقول نحن هون بالفندق محتاجين لهي الصناديق كلها؟ يعني قصدي ما إنه عاد تفكري ولا تتدخلي بشغلي. حلو، قال عم تفكر بالشغل، ما عاد تطلعي. اسمعيني منيح يا ليديا، لاقي لك شي شغلة تتعلميها. تعلمي مثلا الطرزي أحسن ما تقعدي على الشباك. استنى، فوتي يا زليخة، هون رح تنحل كل أمورك. الدكتورة إما. مرحبا. إما رح تساعدك وبدها تهتم بابنك المستقبلي، ما هيك دكتورة؟ أكيد أكيد. تفضلي حبيبتي، يا ريت تعدي، الأحسن تتسطحي. وشك أصفر كتير. دكتورة، فيك تقولي لي امتى رح تولد إذا مبين؟ ما بقدر أقلك هالشي، لازم أول شي افحصها لحتى أقدر أعرف. وأنت فيكي ما تخليها تولده لهالطفل؟ يعني ما يجي؟ أنا ما عم بفهم عليكي. يعني اللي بدي أقوله في احتمال إنه الطفل ما يولد ويجي على الدنيا؟ إيه، دائما في خطر، بس إذا الأم صحتها منيحة والحمل مكتمل وصار له وقت. إيه معك حق دكتورة. لا تخاف موريسون، أنا نسيت تماماً كل شي عملته قبل. تفضلي. وديت زليخة لعند إما لتكون المسؤولة عنها. منطقي هالتصرف. حاولت فهمها لهالألمانية، وحدة معتوها ما فهمت علي التلميح اللي بقصده. ما كان ناقصني غير اهتم بخلفة قولي خان. ما تقلقي بخصوص هالولد يا خانم، خلي زليخة تولد والحل عندي. ما أقلق؟ الولاد بهالمرحلة بيكونوا صغار وضعاف وممكن يكون عندهم أمراض. أنا بعرف هالحكي، لهيك ما في داعي تقلقي من شي. هالجنين ما رح ينافس حضرتك. مالي واثقة، بعدين ما عندي منافس واحد بس، صاروا 3. كل ما زادوا أحسن، وهيك هنن بيقضوا على بعضهم البعض. فكرة حلوة، برافو عليك.
عن جد يا خسارة، توقعناها هي بس للأسف. لازم ندور على أبلميت. أمين؟ روح اتخبى. هذا هو أبلميت. شو؟ أنا فرجي وما رح يهرب مني هالمرة. اهدى وتعال. أنا عم فكر، هو كمان عم بدور، هو كمان ما بيعرف شي مثلنا، ما بيعرف وينها. طيب لكن مين اللي خطفها؟ طيب أنت فكر منيح، لوين ممكن تروح؟ ممكن تكون قالت لك شي، ممكن لمحت لك على شي، حاول تتذكر. لا. شو؟ لا ما ممكن، هذا الشيء مستحيل. شو؟ احكي. كانت بالفترة الماضية تروح تتفرج على قصر السلطان، ويمكن تكون راحت لهنيك. على القصر أكيد ما فينا ندخل، بس على القليلة فينا نجرب. امشي. السلام عليكم اسكندر. كيف كان يومك؟ طمني. لعبت بالشطرنج مع والدي. انت كمان وعدتني انه تعلمني هاللعبة الحلوة. يعني بلتهي بشي شغلة لأنه قاعد بين 4 حيطان أو عم بتمشى بالكوريدور لحالي، مللوني. انت بتحس بالملل؟ ما عندي وقت لهالشي، يا بكون عم أدرس أو إذا عندي وقت فراغ بلعب شطرنج. انت ما وعدتني تجي لعندي؟ أنا بوعدك كون رفيق منيح. تجي؟ رح استناك. ماما. اسكندر ابني. ايه منيح كتير انك هون. انا عم بسمعك ابني. الآن شو يلي صار؟ آلتان عزمني لعنده على الغرفة. بروح ولا لا؟ هذا مو خطر؟ لا اسكندر، هذا مانو خطر. آلتان ما رح يعمل لك شي يضرك يا ابني. عم تحكي جد؟ عن جد شكرا. بتعرفي هو من أول مرة عجبني كتير. ماما.
شو رجعتي لعادتك القديمة؟ أنا ما نبهتك 100 مرة أنه ما عاد في طلعات هيك؟ شو ليش هيك معصب؟ هي أنا قدامك. ساروكا بدي أعرفك على زوجي السيد أليكسيفيتش. زوجك؟ عم تحكي جد؟ مستحيل اتخيل بصراحة. وكمان مين هاد؟ مين حضرته؟ هذا اسمه ساروكا وبزماناته كان عايش بضاعتنا. وبتركيا شو مضيع؟ شو جابوا لعنا؟ ليش عم بتقول هيك؟ على كل حال هاد ابن بلدنا وبده مكان لحتى يعيش. أنا بويجي شاطر كتير. هذا اللي كان ناقصني والله. ماشي، كأنه ببلادنا ما كان في عنا مين ينظف الجزمات. ليش عم تحكي هيك؟ ساروكا معلم شاطر بهالشغلة، بعدين في عنا شغلة مهمة أنا وياه وحضرتك ممكن تساعدنا. حضرتك بتعرف تلعب شطرنج؟ شطرنج قلتي؟ كتبوا بالجرايد إنه السلطان بيحب يلعب شطرنج. ما فهمت عليك، شو رأيك روح العب شطرنج مع السلطان؟ إنه أنا بتوقع إنه فاز على كل الحاشية وصار بده هلأ منافس جديد. تعرفي شو؟ إذا حابة تمزحي امزحي مع غيري، أنا طالع نام فوق. لكن الصبح رح نروح، مع إنه ممكن بالقصر ما ناموا لسه. شي حلو وعم تتمسخري. احكي بس انتبهي ما تغلطي. شكله مشي الحال، يلا فوت. طيب روح جيب أغراضي من برا. الخدم بيجيبون، تعال. أيوة. هاد أنا اسكندر، منيح إنك اجيت تفوت. ما أنا وعدتك. ممتاز والله، تفضل. جبت الشطرنج لعلمك. شو في؟ هذا التمر اللي بحبه. ايه لكان مد ايدك. أنا عم بحكي عن جد، كل يوم بيفرشوا لي هي الطاولة وأنا ما بحب الحلو.